الجربي وملا بنا. كان الروز الجربي يجيكم معجن وما يجيكش بنين. اليوم باش نعطيكم الاسرار الكل باش هكاك يجيكم ناجح من اول مرة. جام فرفر يعمل الكيف. اذا ما عندكمش روز تنجموا تعوضوه بالشربه. اول حاجة باش ناخذوا كيلو ناقص شوية، نغسلوا مرتين ولا ثلاثة روز باش يتنحى كنشالي فيه، نزيد عليه ربطه سلقه كهو، زوز ربطات معدنوس نغسلوهم بالباهي bien sûr ونقصوهم، ثلاثة بصلات متوسطين، شوية جلبانه، 6 سنات ثوم نرميهم هكايا صحاح، ناخذوا طروف نتاع دجاج نصمتوه باش تركع بقرزدو باللي طلعوا غلوه، وبعد نقصوهم هكايا des cubes، نزيد عليهم كاس ديوريليكس زيتونه والروز اللي غسلناه. وتو باش نبداو نفوحوا. donc نعمل مغرفه كبيرة مليانة فلفل احمر، مغرفه صغيرة فلفل اكحل وكركم وتابل كروية وملح مع المكونات قد قد، مغرفه كبيرة مليانة طماطم حكه. نبداو ندخلوا المكونات الكل مع بعضهم au même temps انا ننزل باش هكاكا الفيحات الكل يدخلوا في بعضهم. وبعد كان ناخذوا المقفول نرمي فيه شطر كعبه قارص باش هكاكا ما يكحلش من اللوطه، وبعد كان نحطوا الفراشط باش هكاكا الماء ما يطلعش من الفوق والروز ما يجيناش معجن. نرميو توا الروز، نغطيو عليه ونخليوه ما يقارب هكاكا سويعه كاملة، او كان معناتها de temps en temps او كان نحركوا هكا. هذه ال recette نتاعنا حضرت بنا مش normal. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم ال recette وان شاء الله تجربوها، وملتقانا ان شاء الله في recette اخرى، و bye bye.